السلام عليكم خاوتي، ما تبخلوناش بال like، شكرا لكم. واللي يحب يشترك يشترك في القناة تاعنا، يعني قناة بسيطة. جينا نهضروا على المقابلة تاع اليوم. يعني كي شفنا première mi-temps قلنا bon ça va، ما تنجمش تحكم على، mais من بعدك ماشي قضية، ما نحكوش على la tactique ولا ال rendement تاع les joueurs، mais كان شفنا ارهاق بدني رهيب لبعض اللاعبين، ما نذكرش الاسماء. Bon، من نجي نهضر على محرز، parce que محرز كنا capitaine d'équipe و c'est un ballon d'or وخلي وخلي، mais شفنا اللاعبين يعني physiquement ما كاش، والله ما كان physiquement. ومحرز ما تحكيش، يعني واحد المستوى نقص فيه، دوك ما على بالناش واش كاين ولا ما لعبوش من جهته ولا، mais تدهور رهيب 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 جدا عند محرز.